كما ذكرنا لكم في بداية الفيديو، عندنا اليوم glitch جديد داخل التجمع الممتع اللي هو دخول mode الزومبي. طبعا هذا ال mode يا شباب كثير منكم بيحاول انه يدخله، لكن صعب انه يدخل. راح افهمكم اليوم الطريقة الصحيحة لدخول هذا ال mode. طبعا كما تعرفون هنا نحن اول شيء يلزمكم انكم تجيبون سيارة buggy، ما ينفعش تجيبوا سيارة اي سيارة عادية غير سيارة ال buggy. كل ما عليكم بعد هيك تنطون بهذا الشكل، لازم تعملون ال buggy بهذا الشكل كما تشوفون موجهة للخلف، بعد هيك تركبون الكرسي الخلفي، من ثم بعد هيك تضغطون على زر الخروج، تلقائيا راح تصبحون داخل mode الزومبي. كما تشوفون حاليا انا دخلت داخل ال mode الخاص بالزومبي بهذا الشكل، وهذا ال glitch زبط معي مع عدة محاولات، يعني انتم ممكن مع عدة محاولات تزبط معكم. وكما شاهدتم لكم حاليا الان بجرب mode الزومبي، وكما ذكرت لكم سابقا انه حاليا الزومبي مو متواجد، مشان هيك حاليا ما راح نقدر ندخل الزومبي غير بهذا ال glitch. كما شفتم هذا هو المكان، استعرضته بهذا الشكل. صراحة كتير كتير رائع هذا ال glitch، وكذلك في عند بعض الاشخاص في التجمع الممتع كذلك نفس الشيء، عملوا نفس ال glitch اللي انا عملته، اللي هو بتجيب ال buggy بعد هيك بتقفز على هذا السور، من ثم بعد هيك بتحول ال buggy للكرسي الخلفي، ومن ثم بعد هيك بتركب ال buggy في الكرسي الخلفي، ومجرد ما تضغط على الخروج تلقائيا راح تصبح داخل هذا الوضع الزومبي. طبعا هذا ال glitch صراحة كتير كتير رائع، وهذا ال glitch بيصبح عندنا داخل ببجي النسخة الكورية وكذلك ببجي النسخة العالمية.